Bonjour les filles، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير كماتيك. Donc اليوم c'est une nouvelle vidéo, une recette. Avant de parler de la recette, comme d'habitude, abonnez-vous à ma chaîne si ce n'est pas encore fait, aimez, likez, partagez et مرحبا بكم كامل واللي قدم الدار داركم. Donc la recette تاع اليوم هي حتكون بالسلق. اللي يحبوا السلق، elle est trop trop bonne. Donc vous aurez besoin des épinards, c'est tout. السلق و la sauce après ندوزو ليها. السلق واش راح نديرو؟ تحكموا كاسرونه، ديروا الماء يغلي ولا طريجره هكذا، وتحكموا ورقه بورقه، même pas 2 3 secondes تعاودوا تجبدوها، غير قسمه الدبال شويه برك، تعاودوا تجبدوها وتحطوها كيما راكم تشوفوا هكذايا في une assiette ولا في un comptoir ولا سنيوه ولا n'importe quoi. L'essentiel تحطوها، ما تحطوش وحده فوق وحده باش ما تلصق لكمش. Donc تكملوا ديروا على هاد الطريقه هذه ورقه بورقه، تحطوها داخل الماء بيديكم ولا بكاش فرشيطه ولا n'importe quoi. L'essentiel ما تحطوهمش كامل على خطره وما تحطوهاش وحده فوق وحده، لازم تحطوها في سنيوه هكذا كيما راني دايرتها هكذايا. Donc voilà. Et pour la sauce, vous aurez besoin d'un wok هكذا تاع في wok، تحقوا الثوم، 3 سنات ثوم، تحقوا طوماطيش concentrée، فلفل عكري، الملح والكرويه bien sûr. Normalement c'est tout. Donc voilà، تبداو ديروا الثوم كي شغل راح نديروا une sauce تاع سلق normal. ندير الثوم تاعي، ندير شويه ونخلي شويه la farce، parce que هذيك les épinards هذوك on va les farcir ب la viande hachée. Donc ندير شويه ثوم لهنايا وشويه نخليه la viande hachée. Donc نقلي شويه ثوم، ما تقليوهش بزاف، الا شفتوه بدا يتنحرق كنت تعرفوا ديروا directement شويه ما باش ما يتنحرقكمش الثوم. Donc ندير شويه les épices، شويه فلفل كحل، كرويه، فلفل عكري والملح. C'est tout ce qu'elle a besoin هاد la sauce هاديه. و bien sûr نقلي الطوماطيش، انا من الاول متبعه طريقه ام وليد. Donc الطوماطيش نقليها من الاول كامل باش تنحل هذيك القروصيه تاعها. Donc vraiment هاد la méthode هاديه بديتها ça fait longtemps et مازال متبعتها ونكمل ان شاء الله نتبعها، parce que vraiment le goût تاع la tomate كاع ما يجيكمش. Donc voilà، نقلي هادوما كامل، ندير لهم شويه ما، نمرقها ونخليها تبقبق، تغلي شويه، ومن بعد نجوزو نكملو la farce. Donc voilà، هنا خليتها تتجمر شويه. Entre temps, on va préparer la farce. Pour la farce, on aurait besoin de tous les épices ou les ingrédients اللي درناهم في la sauce, plus la viande hachée. Donc واش درت في la sauce نديرو في la viande hachée. هنا نكمل ندير داك الثوم اللي قعد لي في la viande hachée تاعي. هنا à peu près شريت واحد 300 دينار تاع la viande hachée، واحد 300 دينار. نديرهم شويه ثوم، شويه فلفل كحل، شويه ملح، شويه فلفل كحل، شويه كرويه و شويه عكري. Donc voilà، وهنايا نبدا نخلط كامل، ندخل نمزج les ingrédients كامل هذوك، plutôt les épices ب la viande hachée et tout. هنا je vais utiliser la cuillère, mais après دوك نديرها البيض ونعجنها مليح في بيديا، parce que هاد la farce هادية، n'importe quelle farce، كي تكون une farce تاع viande hachée ولا poulet ولا n'importe quelle viande. لازم تعجنوها مليح، ماشي تطموها برك وديروها ما تجيكم ناشفه، تجيكم يابسه، تجيكم je sais pas انايا. Mais par contre كي تعجنوها bien كيما العجين يتنعجن bien يجي طري، ما يتنعجنش bien ما يجيكمش طري، c'est simple. Alors c'est comme ça pour la viande hachée. La viande hachée لازم تعجنوها مليح، تخلطوها مليح بيديكم bien، ماشي تطموها هكذا vite fait و c'est bon. هنا ما درتلهاش حبه بيض كاملة parce que جاتني كبيره، donc خلطتو ودرت نص حبه و راني نعجنها بيديا، نعجنها très très bien. ومن بعد نحكم هذيك les épinards تاعي ورقة بورقه بعد ما عجنتها bien، ما وريتلكمش كل حاجة mais عجنتها très très bien. ونحكم هاد les épinards نبدا نعمرهم ونلويهم comme des cigares. وإلا كانت عندكم هذاك les tiges اللي الفوقاني ديك الخشان ديرونجاكم، c'est simple، احكموا بغاز ولا موس ولا قطعوهم ونحوهم ولويو les épinards تاعكم وحطوهم في la sauce بعد ما راكم تشوفوا فيها هنايا راهي تغلي تبقبق كيما نقولوا حنايا. Donc voilà، تلويو les épinards تاعكم هذوك bien وتحطوهم في la sauce وتخلوها طيب. Donc voilà، هنا بعد ما كملت عمرتهم كامل، le reste les épinards اللي قعدوا لي نرميهم من الفوق يزيدو يطيبوا معاهم. Ça ne prend pas beaucoup de temps هاد الوصفة كامل هادي، ça m'a pris ربي 15 20 minutes pas plus. Croyez-moi elle est trop trop bonne. هادي مدتها لي مات حبيبتي سعاد، نشكرها على le passage. ان شاء الله تكون باك شافت، ان شاء الله تكون تشوف هذا الفيديو، نقول يعطيك الصحة الحاجة. La recette est trop facile، elle est trop trop bonne. اللي يحب السلق يزيد يحبو اكثر، واللي ما يحبوش يولي يحبو. Vraiment elle est super bonne. Donc voilà، تخلوها تجمر bien و تاكلوها هكذاك سخيخنه، تزيدو معاها un peu de riz ولا un peu de frites ولا تاكلوها غير وحدها. Vraiment انا ندير معاها des fois des frites ولا une salade، c'est tout. Elle est trop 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 bonne. Voilà les filles pour aujourd'hui. ان شاء الله recette تاع اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش تدعموني ب les likes et beaucoup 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 de petits pouces bleus. وان شاء الله اللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك و voilà وتدعموني. Donc je vous fais de gros bisous et je vous dis à très très bientôt. وما تنساوش aussi تدعموني في الانستغرام نينا ديزاد Algeria، c'est la même photo de profil que YouTube. Voilà, bisous.